بديت. ربي يغفرنا. واحد، بسم الله، نزيد marquer marquer marquer. زهرة ثالوث هي الأولى. أب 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 أب. ليلى قمر، رحمة ميمة، نور سلام، دنيا انتصار، تاع المرة اللي فاتت نفسهم. دنيا انتصار، ايه راكي مع الاولين زعما ولا ما درناهاش اليوم؟ أبلا سمية كسري، وعليكم السلام، مرحبا مرحبا مرحبا. سلالم كبيرة، قربوا يا مرحبا، قربوا قربوا قربوا. البارح ما درناش live، اي تقول عندي 4 ايام ما درتش ال live على بالك. شريفي نورا، وعليكم السلام، تحياتنا. خيو وصايا محب، وصايا ما بعثتي ما سقسيتي على ال cadeau تاعك، ما قلتي كيفاه، ما تاع اضرار ناس ملاح ساكن. زادي جوجو زادي، ام عبد الله، ام احمد وفريق، قال لك لحقت متاخر، معليش مرحبا بكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم، toujours كالعادة في ال live الأفضل والأروع والأمتع والأحسن وكل شيء وكاع الشكاين، live ولد حدا. بسم الله يا ربي، منين نبداو منين نكملو؟ أرواح طراش، افتح لي هذا الحبيبات هذو الثلاثة هذو، افتح افتح. السلام ورحمة الله، صل عشاء واش؟ افتح افتح هذو، افتح لي هذو. نبداوكم بال منى، قالت لك شكرا اخي على الهدية، ربي يزيدك ويوفقك، امين. هاي déjà هاي دات منى، هذه اول مرة نحضر live من بسكره. زايدة زريخه، تحياتنا ليك وتحياتنا لغاشي بسكره، راهم حاضرين بقوة معنا، الله يبارك. انيا اش بيزاد هو اليوم انا جينا شنو هي؟ نقص فيها، نقص فيها. بسم الله. عيسى الفالة، الله راكم مسهل. هذه تحفيفة تاع 20,000 انا نقولها قرع شقة، هذه كون حفظ الرحمة خير. جماعة بسم الله، شوف ال table coin، قالت لها واش ديتي؟ شوف هادية قرعاجة، قالت لها واش ديتي؟ قرعجي لا ام جوري لا خاطيك خاطيك. ام ضحى ربي يبارك فيك بنيتي. ها هم trois couleurs، زدنا ال noir الله يبارك، راهي دخلت وكاينه الكمية، ما كانش اليوم، ما كانش الهدية المسابقة، استناوها خطره على خطره هكذا تجي النفحه برك. واش تقولي كلمبي؟ شوف والله غتقولي حباب هذاك هو والله غرب ملموس تاع بكري، هذاك هو trois étoiles. جماعة بسم الله يا ربي، les tables coin 160 نف trois هذو، ها 160 نف trois couleurs راهي متوفرة. ال couleur ال marron هذه راهي هذه الخطرة جات باهية رايحة لل doré ما شاء الله. السمانة هذه ان شاء الله نخدموكم les couleurs واحد اخرين باذن الله. بسم الله تبارك الله. واش من هدية راني retard، جولي المقرشة يا حسرة، جاو داو الهدية وصاي. رضوان بجاية مرحبا بك، راهي كاينة الكمية ان شاء الله كامل تدو باذن الله، راهي متوفرة ونزيدو نجيبو منها باذن الله. فرض فجائي، هذيك هي الهدية تاعنا، راهي فرض فجائي يا الحاج. نحي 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 صح. عندنا عيسى الفالة هذا واش اسمه؟ مرآتي يا مرآتي من هي اجمل الجميلات. المرآة فيها 4 les tailles، 4 les tailles، taille 2 3 والرابعة راهي هنايا. 145 175 200 و 220 ألف. هاي مرآتي يا مرآتي من هي الأجمل الجميلات. هاني جاي، افتح افتح افتح. شوفوا لنا طراش المرآة الباهية هذه. شوفوا لنا المرآة، ها هي المرآة البهيونة. هذه هدية كل واحد جدا مكتوب، وان شاء الله المرة الجاية اللي ما داش، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ام وسيم راح كلش على الجوايه كل، مش انا بركة بنتي، الله غالب. افتح المايده هذه، افتح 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 افتح، الله يفتحها في وجهك ان شاء الله. افتح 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 حرف فيرو. شوفوا لنا طراش هذه المايده، دوكا جايين هكذا رمضان والسهرات الرمضانية وكذا، اي بالبارة الخشينه باهيه ما شاء الله. ها هي صحيحه، الصحة صحيحه منظمة كلش. السعر تاعها راه 200 برك، تطبق تتخبى ثاني تخرج 200. الحاج واش ما تشوكينيش، كمل خليني باه من يروح ليش ال live. صح. نحي علينا، شوف اروح جماعة الكادر الكادر ثم الكادر الكادر. بسم الله نبداو بهذا. يعني درتو لنا هذا الضيق في جهة الكادر، دوكا كيف الحاج كادر تاع 55,000. واش هو الكود اللي بيناتكم يا اصحاب المسيلة؟ عيسى الفلا صماد يقولها. ايه 55,000 les couleurs، زوج ب100,000. هذا تاع حبة بياسة، تاع فرد بياسة. روح هاز تشوف هذه، زيد له هذا جماعة متوفر تاع 40,000 برك. بهيون الله يبارك، المقروط كذا الدقلة امورات. اروح افتح لي هذه تشوف، افتح اروح يا عبد الله راك ماشي هكذا افتح. اللي سقسات على تاع الاولاد هانا جبناه، ها كادر ثاني تاع les chambres d'enfants. فيه هذا ال moustache، هذا ال M&M's كذا منا. المهم راها ب50,000 برك. هذا trois pièces راهي ب65,000، 65,000 فقط trois pièces. احسبوا معايا يا جماعة شنو هي. شوفوا les couleurs اللي فيهم ربي يبارك، trois ولا quatre couleurs. سم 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 الافعى راه هنايا متوفر. صح نروحوا دوكا عندنا هنايا trois tailles. هذو قداه بي. شوف شوف ثبت معايا، وراه سليم، وراه سليم اختفى. 100 120 150 باه ما تقوليش اودي تالي قلت لي وها قدام الجماعة كل وانا في ال live. trois pièces هذو ب100، الكبير عليهم ب120 والكبير خلاص ب150. هز افتح شوف طراش هذا قدش. شبر لهم شبر لهم قدش. شبر تاعك صغيرة ولا كبيرة؟ شبر واحدة، شبره، زوج، ثلاث شبرات. صالي شيخي تحياتنا. شبره زوج خلاص. دير ايمن عنده شبره 30 سم. ها شبره زوج قريب خلاص. ايمن كون يديرها راح بشبره واحدة خلاص. هذا سراق كان يسرق بكري والله، كان يسرق. تعرف هذيك تاع هكذا هكذا وزيد راح نروح يقولوا هاي اصبر شبره. عرفتها والله عرفت. روح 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 ربي يغفر لك. جماعة ها trois pièces راهم ب les couleurs. سامحونا باك ساعة ساعة نشتو هكذا نديرو قصرة ضحكة هاك شايفين، ما لعبناش في الصغر ما ضحكناش. معليش صبرونا برك، احملونا وخلاص. او فكرنا في واحد العفسة يا حسرة تاع سرارقة، كانوا يديروها غير السرارقة بكري. الشبر عليك وعلى الصوب. قالت لك البارح جابني شرا من عندكم حوايج غلطوا في الحساب، قول لي راهم يديروا الحساب يدقوا مليح والله تسكروا في عامكم الصوار. 40,000 غدوه ندزم لك مع ابني باذن الله. ها يا سيدي، ها ايمن، ها راك تسمع. قالت لك غلطوا لي في الحساب، يا انا مديت لكم هذه الشبره. انت ما تغلطش نتايا. غدوه كي يجي طفل نسقسيه. توفيق قرين قال لك رحمون الرعاية تاع سطيف. يا ودي انا سيدي انا انسان عادي بركة في العمي وجدانا. بولاح يقولوا تكمل تحسب هكذا تسكر في عام يا ودي في شهرين. شكون؟ جات ميرا اليوم الساعة فضحة direct. يا ودي خلينا الساعة قداه 85 95 الساعة 85 95 يا جماعة. واش راه رمبو؟ اجبد لزقوها هضر معاهم. شعلتيهم وخليتيهم ما يتعافروا. شو تغنزر فيه؟ لا راك تخنزر فيه، لا راك تخنزر زعما. اروح اروح جماعه، trois pièces، trois pièces، trois pièces، ال trois pièces البهيونه. شوف، عندنا ال carré والسداسي والدار والمثلث هذا. هاني جايهم، هذو تاع 180. ها هم les couleurs. توفيق قرين قال لك الحلال يروح ويرجع ابن عمي. ها الحمد لله، ان شاء الله يا ربي، غير الحلال برك، الحلال، العافية والعفو يا ربي. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه. هذه زيد عليهم ب 10000، 190. مرة فاتت بعناها 220، 190 الف برك. الحاج اردك عليه ب 190. زيد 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 زيد، زيدني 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 زيدنا. هذا العفسيش، هذه العفسيش شنو هي؟ 25، 25 برك. les épices 25، 50 نف. اخ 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 اخ. وش اسمه هذا؟ علقي حوايج راجلك يا مدام، علقي حوايج راجلك يا مدام. 10000 برك، trois pièces 10000. حاملة البيض هذه راه تاع 18000. خرجها لهم 18 لل palais، هذه شوفوها 18 برك. Salé sucré. كي نقول لك ابعثي لي دوك message، ابعثي لي message باه بعد واسمو نعيط لك. صح، هاني نعيط لك بعد الفاصل ونواصل. يا ولد حدا قال لك بولحية هو اللي طلع الحساب. وين ابو لحية؟ عندنا زوج، عندنا سمين ورقيق. وين ابو لحية منهم؟ هاي قالت لك بولحية هو اللي حسب لي. دوك نثبت وين ابو لحية برك. املي في الله، شوفي لي وين ابو لحية، الرقيق ولا الخشين؟ شوفي ثبتي لي، شوفي بان اليوم يبدا الحساب. لا عاد في الخشين الله غالب، ولا عاد في الرقيق هو هنا. راه زيدني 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 الرقيق. هاني جاي. السماء ما همش كذابين، قالت لك بولا هي الرقيق وانت تلصق فيها في عبد الله. دوك كنا نعيط له direct. ايه على بالي. روضة بدر الزين مبدعة، وعليكم السلام، تحياتنا ليك، اهلا بيك ارواحي. جماعة شوفوا لنا هذا طراش تاع les flans ذا يدخل لل four ما شاء الله. شوف طراش melamine incassable. ما يروحش، ما يروح له والو. هذا ديروا قلت لك الرقيق هذاك يحسب بالخرشيبات ويا ربي. شوفوا les couleurs يا جماعه، les couleurs باهيين هذو راهم ب 10000 الحبه، ما يموتوش ما يفناوش. هذو تاع 3 ب dix منظمين ثاني ما يتكسروش. بصح مش كيف كيف لما ال matière الرقيق هذا ميزان. قلت لك بودا مسمار. يا ودي شني مسمار برك. هاني جاي. ال castor يا جماعه، ال castor، ال castor راهي جات. ها ارحي، هذه راهي ب20,000 وكاينه هذه ب10,000، 10,000 برك. ايناس حميد والله ما على بالي وراهي، تكون في الطريق ولا كش ما وراهي ولا افري وخلاص. النعناع والجماعة هذيك راهي متوفرة تاع 20,000. زيدني حامل التوابل. هذا شني؟ اسمح لي، porte-sweeto 25,000. براء ويس شراهم لاباس عليهم، لاباس متوحشينك برك. اضربي طلع ساعة ساعة شوفيهم طراش. ال brosse métallique يا جماعة 25,000 راهي توفرت مرة أخرى. ايه على بالك اللي يشكر بولحية هنا كلنا نعرفوا باللي خاطي، خاطي direct. انسان عيان اللي يشكرك هنا. هذه هي. اسمع انت، اسمع يقول لي انت اللي راك تحسب فيهم عليا انت. وش اسمها هذه؟ قالت لك تاع البطاطا عندنا ب50. مش كيف كيف، كاينه تاع فرنسا وهذه شوية عليها. هاكي على بالك واش تخبطها. شوفوا لنا ال rose هذا طراش الله يبارك. ها ال blanc اللي كان عندنا، ها ال rose تاعو 25,000، 30,000، استغفر الله يا ربي 30,000. قالت لك المرة الأولى قالوا 270 ولا صححنا بلي بني قالوا 290 ونسموا منظمة تاع 40 ما حسبهاش. يا حسرة سما غلط في كلتا الجاي. علق لي direct انا هذا ابو لحية هذا يجيب لي الرقاد direct. ها راه وشني هذه الفكرة هنايا؟ شوفوا لنا طراش هذا عندك. لا لا، هو امه، هو امه، ما تبداش. جماعة دوك نروحوا لل luxe de luxe. جمال HD عيط لي برك صاحبي، عيط لي. يا البارحة يا هي تب ثاني تهبلوا بالحياة يولي يغلط في الحساب. cadeau اوغاجين ماري تلحق ان شاء الله. بصح لازمنا طابله باش نفرشوا هذا. شوفوا يا جماعة، تعرفوها تاع هنا ساصمت قليلا ولا ما تعرفوهاش؟ شوف ربي يبارك، شوف بسم الله ما شاء الله، السلعة والسومه و l'affaire. هات منا، هات طرحنا، هات طرحنا، هات طرحنا bye bye. وين؟ هات تشوف، ما تشرحناش الزجاج. عندك هز هز هز. شوفوا لنا جماعة هاد l'affaire هذه ربي يبارك، plateau 3 pièces تاع مقامه، تاع ناس الله الله، تاع ناس يعرفوا لها. المهم شوف وجاي مخلط، جاي هذا الكبير à l'envers، والاخر جاي شغل بالكرعين. هذا يتحط plat وهذا سني ولا ما على باليش، ولا دبروا روسكم كيفاه وخلاص. 3 pièces تدو بال pièce كيما تحبوا. شوف طراش، اي يا روح ندير السيرفي، يا روح ها منظم الله غير السلعة الحاجة. ال doré تاعو، ال doré تاعو ال normal. شوفوا ال doré يا جماعة، هذو راهم 3 pièces ب 1250 250. هذا مش تاع الخطابة، هذا كما قال لك توفيق ساسكت قليلا وما زيدش نهضر مرة. تدو بالحبه ثاني كاين، بال trois كاين. المهم افري وخلاص. نروحوا لهذا الموديل ثاني. شوفوا لنا هذا الموديل، خليه هذا او 3 pièces كما راه، تحفة نادرة فنية من دار الازياء موريتشي، مصنوعة بجلد النعام. شوف طراش، هي تستعملوا هذه وحدها، هذه وحدها، هذه منا، هذه من هي. السعر نتاعها قد قلنا 450، 450 mille، 480. لا لا خليها 450 وخلاص. تاع الخطابة هذا بعد رمضان، يديو دوك باه يجوكم بعد رمضان، من دوك هما يوجدوا في رواحهم. ها هم ولا كيفاه؟ اعطيني هذيك العفسة من هي. هات دنيا انتصار، وش ندير لك انا؟ وش ندير لك؟ شوف شوف شوف، شوفوا لنا هذا العفسة هذه كيفاه تجي يا جماعة. هذه قال تحط المقروط وشني قاطع واحد اخر مثلا القنيدلات يا اخي، والمقروط يغار من القنيدلات. ها سكر عليه، اصبر طراش يا سيدي. ها تحب تسكر عليهم، تسيباري بيناتهم باه ما يزعفوش من بعضها. ولا لا سلاد ما يفوتش. ايه لا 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 يولوا ما يتعافروا والله. شوفوا طراش فاليزا ديري فاليزا. ها هدية مجانية، هدية مهدية بمناسبة عيد المرأة. اسكت علينا، اسكت ناقص شوية. اها في bateau يتخبى وكل شيء وكاع مريقلة ولا ماهيش يا جماعة؟ قولوا الصح. شوفوا طراش. ها هذا سحر ولا وشني هذا؟ راه بقات غير حبة. شوف طراش شو ورداني فيه. نسمة ثاني قالت لك راك غلطت لي ب 50,000 وقلبتها لك. روح هذا قد قلنا 450,000 صاي. المثل تاع 190 راه متوفر ثاني. تحفة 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 تحفة. فيه ال doré فيه l'argenté. زيدني يا بابا زيد. شني؟ قالت لك ديروا sac العراس. هي فريا، هي دير كلش. خصو ceinture برك. المهم هكذا هكذا روح منا من هي وخلاص. Free، حوايج الكاطو كذا منا من هيه. l'ardoise هذه قداه؟ 45 الف برك l'ardoise، 45 الحاج مش 55. ثبت نوامرك، 45 الف، 45 45. شنو الزهرية هذه؟ ما هيش يا سيدي، ما عنديش. ها ايوا ودي يخطفوني ثاني. كاش مكاش. ها فاليزا ولا غير قال له خاصو censure برك. قلت خاصو censure برك. اخي هذا وين بها قالتها المرأة، ما عاودت استوعبتها انايا. درك فيه القاطو يا ولا غير الصوارة، درك فيه كلش. هذه هي وهذو هما. واش كاين من ثم ولا واش النية؟ الإبر والزهرية والحاجة والو. ندوش يا حسرة، احنا رايحين وانت جيتي. اهلا بيك، قربي. مرحبا مرحبا. هاي جات واحدة من الفائزين تاع المرة اللي فاتت. ستين. ايمن لمن ماركي هذا، لمن ابعث ابعث. هاو تكسر، ها هاو تكسر. قالت لك انا قضيت ب 250، مديت له 200 قلب لي 150. يا يكذبوا هذا ولا شنو؟ يكذبوا. عوينه طردقت. روح برك، روح روح روح، خليني نكمل ومن بعد يرحمها ربي. عوينه وطردقت فينا. اي ولا انت خراك رايح لك القرن. les couleurs فيها ولا ما فيهاش؟ فيها les couleurs. هاو دخل هذا الصغير هذا قداه؟ يا ودي غدوه ندير لكم live طراش، احكيوا لي فيه هذا الخرايب هذا. 3 سوايع وانا قاعد نسمع. العسل اللي فيه، العسل اللي تكسر. هاهو ايناس عبد الرحمن وناس الشيمينو. يا وديك تبع فيا، روح صباح ربي، روح ربي يستر. معليش معليش، هكذا كي تكسر تاع يعني روحوا تروحوا. راه قالنا هذه هي الزهريه. ها هذه هي. بابا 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 بابا، واش درتوا الفطور اليوم؟ كلينا في القهوة. قلت كان غلط لي في 10,000. ها ملاهي غير روح، ملاهي بعدني، روح روح بيك. انت لي نطقتهم كانوا خاطيني، خطوني شهرين. يا سيدي راه كذبوا عليك ولا خراب يهضروا على الحساب. C'est pas grave، porte-bonheur. لا الحمد لله سيدي، عادي عادي يا ليلى ليلى. يا ودي واش دخل المليح؟ مش معاك غلط في الحساب، وهذه واش دخلها في الاخرى؟ مريقل ولا باس عندي؟ يا كيف مريقل؟ ايه كون ما حضرتش بيك انا 4 خطرات ولا 5. والله حتى قال له راجلي تقلب لي 50، كان يتفرج في التليفون. ها هذه تكذب، هذه تكذب. قالت لك حتى نهضر راجلي وقال له قلب لي 50 برك مش 150، قالت لي كان يتفرج في التليفون. روح هذه كذابه ذكا. عمار هذا نعرفه زين زين. شنو؟ وش؟ قالت لك المهم ما راكش تدينا. يا لا لا بن عمي يدينا، ما يديوناش. اخاه. لا لا سيدي ان شاء الله ما ندولهم ما يديونا. يا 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 ابو لحية اهرب. قالت لك روح ابو لحية، روح اهرب اطلع. سليمة بالعباس تكسر الشر الحمد لله. معليش معليش معليش. المهم هذه هي احبابنا وصحابنا، مرحبا بكم. نسيت ما وريتلكمش ال presse presse à café الان وال trois وال six tasses. شوفوا les couleurs طراش كيف راهم باهيونين، ربي يبارك. ابو لحية قالت لك ما تشناف بزاف تخلط لك الحساب. اضحك قالت لك. لا ما نضحكش، انا ناخذ نبيع ونشري. اها الحاجة. اسمع، شكون يكتب لي prix في ال presse، تا ولا عبدو؟ ارواح. هي وهذا شنو مكتوبة؟ شكون يكتب هذه؟ اي ب les couleurs هاوا منظمين هذو البريسات. المهم راه 170 200 240 يا اخي، 220 200 240. ها الحرص على ال marqueur وراه بولحيا وقريب ندخلوه يدير les cours في الرياضيات، les cours. هذه هي يا جماعة. اسمع، بولحيا اللي قالت لك بولحيا يضحك مع الناس سيدي، مش ناشي يكذبوا direct هذو. الاخر اللي شنايفي، شكون اللي الاخر؟ قالت لها الاخرى تكذبي. سهام قالت لك واش تكسر؟ يا تكسرت. قالت لك ها، قالت لك راهم يكذبوا عليك بولحيا ناس ملاح. oui ها بداو يجيو اللي ما في نقص لهم 5000 10000، ها بداو يجيو، هذا وين بداو يدخلوا. وين ال prix تاع ال porte-gâteau؟ وين هي يا مدام؟ بلا هي جنايفي بزاف. شحال الكاميلات؟ شنو كاميلات؟ شنو كاميلة؟ كاميلة طاوة. يا طاوة يا طاوة. يا على بالي يا صالي شيخ بلا ما تقولي لي. الطاوات كاينين هذو تاع 110 120 و250. تاع غليزان هذا اللي يقولوا. ايه غليزان وغاشي الجميلة مزونة. ايه يا حسرة يا حسرة. هيا هذه قميلة جميلة جميلة. اسمع سوها سوها، هذه قالت لك والله غير شفتو يحسب مليح الله يبارك. لا ندوش الله يهديك. محمد نور الله، شوف واش قال لك. هذه اللي يشتيها ايمن، شوف commentaire هذا يشتيه ايمن دوك اصبر والله. قال لك جاي يخدم والله يضحك، والضحك الضحك راه يجيب الدخس. محمد نور الله. قلت لك ايمن خلاص تهضر يقول لك هنا انا جيت والله جيت نضحك هذا. الله العظيم جميلة يعني مرميطه مش طاوه الحاج. طاوه يا مرميطه. هنا يقولوا الاه مرميطه. جميلة شنو هي؟ طاوه طاوه مرميطه. هما يقولوا امال بن حسين وغاشي تونس، تحياتنا ليك. porte-gâteau الذهبي هاي قالت لك 450 الف. الله يهديك انا دوش لعت انا ناس ملاح انا يعني. صفايا تاع العين ما كانش يا بدر الزين مبدعة، نجيبوها ان شاء الله باذن الله. ها؟ ايه نسيت ما وريتوش طبسي تاع البربوشه الاخر ولا يدير 50,000 بن عمي. ها 35,000 برك. المسفوف دوكا جاي بالزبيب والبن جوية 3:30 تاع الصباح تنوض هكذاك ماكش فايق روحك لا رايح ولا جاي. المسفوف والكسرة والحليب. ها هم السنيوات اللي كاينين. جماعة مرحبا بكم غدوة ان شاء الله بإذن الله. دار داركم. نسيت حاجة ما وريتهاش، اسمح لي اسمح لي اسمح لي، نسيت حاجة ما وريتهاش يا ودي. البارح هذه طارت بالو راه معاهم كيفاه خلاوكم منها. 5000 بركة جماعة، 5000. اجبد شوف هذه، اجبد هبط هبط، افتح لي تحت يعني شوف هذا خاطر ورا الرقيق الرقيق هذاك هذاك. افتح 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 افتح. شوفوا les couleurs، شوفوا les couleurs، الاحمر الاخضر. 5000 يا جماعة، 5000 5000. راح تكسر. 5000، 4 ب20، وهذا 3 ب20، 8000، 2 ب15. هاي الكبيرة وهاي الصغيره. راه جاي دوك كذا تحتاجوهم les épices. هذا حمار، هذا فلفل حلو. 50 كارطون صباح ان شاء الله تقاري هنايا. المهم مرحبا بكم، الدار داركم. هذه هي يا جماعه، تهلاونا في رواحكم، تلاقاو ان شاء الله في ساعة زينه. اللي غلطنا معاه يسمح لنا، واللي غلط معنا راه مسامح دنيا واخره. سلام. ومزال ارواح وارواح وارواح. porte-manger اللي راجلها راه خدام هكذا بعيد ولا كذا وتبعث له الماكله، شوية سلاطه، شوية كراتا مسكين. شوف طراش، شوف طراش les modèles. هذه هنايا حميس وامورات، وهذه ها trois étages من الميلامين الفاخر الصحي اللي ما يروح له والو. السعر تاعها راها ب140,000 فقط، 140. شنو هي؟ porte-باع هي سكر سكر. المهم راه كاين ترامواي طالع هكا direct. هيا السلام عليكم، تصبحوا على خير.